السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهدون الكرام، عند سكون الليل وهدوء النفس تكون أجمل لحظات للمحاسبة وأصدق أوقات للتفكير. فلذلك قبل النوم أغلق هاتفي وأفكر قليلا وأحاسب نفسي وأسألها ماذا تعلمت اليوم. أتذكر كلمات وجملا جديدة وأرددها في ذهني حتى تثبت في ذاكرتي. أحمد الله على نعمة العلم التي تنير العقول وتحيي القلوب، وأضع خطة لدرس الغد، فإن العلم بلا نظام يذهب وبلا مراجعة يضيع. أودع يومي بالمحاسبة وأستقبل غدي بالعمل، ثم أغمز عيني بطمانينة وسكون. فيا أيها الإخوة والأخوات، تذكروا التفكير مفتاح الفهم والمراجعة حراسة العلم، فمن أحسن ختام يومه وفق لبداية صالحة في غده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.